السلام عليكم، كيفاش عاملين؟ كنتمنى اموركم كلها تكون بخير ويلقاكم هذا الفيديو بكامل الصحه والعافيه. اليوم جيت نشارك معكم الوصفه اللي هي زعما الصراحه كتعتقني في هذا البرد وفي هذا الشتاء. دائما انا عندي مشكله مع الصدر ديالي، السعله كتجي وكتلصق، ما كتبغيش تحيد تماما، وكتزاد طبعا في الليل اللي كتعمل لي ازعاج لي واللي معايا. اليوم ما شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفه الصراحه اللي كتنظف الصدر تماما، وما غادي تبقاوش تشكاو من هاد السعله اطلاقا. بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الحساسيه ديال الصدر، فعاله بزاف بزاف، وكتنظف الصدر من البلغم تماما في خلال 3 ايام. فعاله بزاف للناس اللي عندهم الحساسيه ديال الصدر، وللناس اللي كيتشكاو من البلغم عندهم بزاف. كتنقي الصدر بطريقه عجيبه، امنه للاطفال فوق 12 سنه. ان شاء الله بعد هذه الوصفه غادي تبقاو الناس اللي عندهم البلغم في الصدر ديالهم غادي يبقاو في كل صباح يحسوا بان باغيين يخرجوا ديك البلغم. بارطاجيو الفيديو باش الكلشي يستفيد، وما تنساوش لايك، وتبعوا معايا الفيديو من الاول للاخر، ويلا معايا باش نوريكم الطريقه بالتفصيل. المكون الرئيسي والوحيد في هذه الوصفه وهو لبان الذكر. غادي تلقاوه في اي معشبه عند اي عشاب، او لا صحاب اللي كيبيعوا الزيوت العطريه. لبان الذكر عنده قدره قويه في اذابه البلغم اللي كيكون متكتل في الصدر، وكيعالج اعراض البرد بشكل كامل. غادي ناخذ كاس وغادي نحطوا فيه 3 ديال المعالق صغار ديال لبان الذكر، او مغرفه ونص كبيره ديال اللبان. غادي نعمروا هذا الكاس بالماء، والماء يكون عادي من روبيني، يعني ماشي سخون. ومن بعد غادي نغطيه وغادي نبيتو ليله كامله، او الليله عملته في الصباح نشربه في الليل. المهم ندوز عليه 12 ساعه حتى يطلق ديك الماء ديالو كامل والمفعول ديالو كامل في الماء. من بعد غادي يرجع الشكل ديالو بحال هيدا، غادي يرجع اللون ديالو ابيض. غادي نحركو وغادي نشرب نص ديال الكاس. غادي نشرب النص ديال الكاس، غادي يبقى لي النص اخر عامر. غادي نكمل عليه الماء، غادي نزيد عليه الماء حتى يكمل لي الكاس، ونغطيه ونخليه عاود حتى الصباح. في الصباح غادي نشرب النص ديال الكاس، وفي الليل عاود ملي يجي النعاس غادي نشرب النص ديال الكاس. وكل ما نشرب النص نعوضو بالماء، ما نخليش الكاس يخوى مره. الناس اللي عندهم التهابات في الرئه، او مثلا اللي عندهم البلغم بزاف، او المدخنين، يحاولوا يعاودوا يكرروا العمليه ان شاء الله حتى ينظف الصدر ديالهم تماما. الناس اللي عندهم الكحه العاديه او السعال، ان شاء الله غادي تختفي الاعراض تماما في خلال 3 ايام ان شاء الله باذن الله.